من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. سبحان الله. سبحان الله. إنما يريد واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لكم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين माशाअल्लाह माशाअल्लाह। दाद दे भाई, दाद दे, खुल के दाद दे। والخاشعين والخاشعات والمتصدقين
سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله ما شاء الله ما شاء الله أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर. अज़मत कुरान, जिंदाबाद अज़मत कुरान जिंदाबाद. माशाअल्लाह. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. ما شاء الله. الله الله. بسم الله الرحمن